هي يعني كيفاش نديرو الريغروبمون تاع لي زاليمون. ايماجين حنايا حابين يكونوا عندنا باريزون نفرضوا هذو، يعني عفوا نفرضوا هذو نخوليوهم، عفوا نجيو هنا نكتبو هذا هنا، نجيو هنا نبدلو هذا بايزون ليليمون اللي ما كانش هنا، يعني ما كانش اش دو ما كانش، باغ نحطو الاش دو، هذا كامل نديروهم اش دو، باغ هذا اش دو، باغ هذا نديرو اش دو، باغ نديرو غير هذا اش دو كوم سا اش دو. هذه نديرها باغ ان كلاس ولا ما نديرها حتى اش دو وكذا. يعني كيفاش نديرو لو ريغروبمون تاع بليزيور اليمون، يعني لو ريغروبمون تاع بليزيور اليمون. باغ حنا عندنا ليليمون اش دو، عندنا ليليمون اش ا، عندنا اوسي عندنا اوسي باغ كون نزيدو هنا ان باراغراف، ان باراغراف باغ فوالا. دونك عندنا اش ا والاش دو والباراغراف هاي حابين نديرو لهم باغ لو ميم ستيل، نجيو هنايا ونابليكيو عليهم لو ميم ستيل. حاب يقول نجيو هنا نريغروبيهم، يعني عندنا اش ا فيرغيل اش دو فيرغيل وعندنا الباراغراف، نحلو هذا السيليكتور تاع الاش ا والاش دو باراغراف، وتعطيهم هنايا واش حبيت. باغ نجيو نزلو هذه ونابليكيو هنايا، بدلو هذا باغ نديرو نكولور باغ من هنا نديرو باغ ليفت، فوالا تمام. وانا نشوفو يعني الاش ا اللي هو هذه اش دارها بالهيدر اش ا، وشنو دارها يلو ميم سي الاش دو دارها اوسي يلو. كون نجيو باراغراف حنا يعني باراغراف كيما هنا باراغراف ودار هنا مين از ا، وهنا الاش دو ابليكيشن فور بيزنس، يعني الاش ا يعني ما ابليكاش. علاش ما ابليكاش الاش ا؟ باسكو الاش ا اصلا تشوف مين كاع اش ا راح ابليكاه، لانه درنا له جروبمون ميم سي هنايا الترنات، لانه الاش ا هو واش يدير كيما قلنا. علاش ما ابلي يعني هنا واش دار كيما قلنا، هنا احنا حبينا كيما قلنا الاش دو والباراغراف، باراغراف افيشيها لنا نورمال، ومن بعد ماي ابليكيشن يعني افيشيها لنا هنايا هاي ابليكيشن بيزنس، والاش ا هو هنا يعني ابليكاهم لو ميم كولور ولو ميم واش لو ميم كولور لو ميم اكريتير تيب تاع ليكريتير اكتور كرسي، والكامل سونطراه منا وكامل دار لهم ليفت. باغ نقول لهم سونتر يعني كل يحطها منا في السونتر، فوالا كل رجح منا في السونتر، يعني هذوك اللي ريغروبيناهم كان درناهم في لو ميم جروب. دونك هذه هي خلاصة الدرس في هذا، يعني خلاصة الدرس هو انه تعلمنا ديفيرون تيب تاع لي سيليكتور اللي مهمين في السي اس اس واللي تيكزيستاو ولا اللي يتواجدوا في السي اس اس، اللي هو عندنا سيليكتور بار اليمون، يعني اي اليمون تحب تلحق له تكتب هذا الاليمون سيليكتور، وعرفنا وتكتب هنا هذا لو نو تاع سيليكتور، وهنا الديكلاراسيون. هنا عندنا سيليكتور بار اي دي يكون انيك، هو الاول اللي عنده لا بروبريتي تكتب له ديكلاراسيون تاعك هنا اوسي اليمون سيليكتور بار اليمون، هنا بار كلاس
هنا بار اي دي، هنا بار كلاس، هنا بار كلاس، هنا بار كلاس. بينا وقتاش نستعملوا لي كلاس وقتاش نستعملوا الاي دي. الاي دي كتحب ان باراغراف اونيك تحب دير لها ستايل تاعها ديكلاري لها ان اي دي خاص بها ويكون اونيك. باراغراف يعودوا عندك بزاف باراغراف وكل باراغراف تحب دير لها لو ميم ان ستيل ديفيرون. الاي دي كيعود اونيك كما قلنا. لي زيليمون يعني لي زيليمون يعني كي تحب اي اليمون تبوينتي عليه تكتب الاسم تاعو تكتب له البروبريتي تاعو. كما قلنا الدور تاع الاي دي هو الاي دي يعني وسي تقدر كيبدو عندك بزاف دي زيليمون وسي تقدر تعطي كل واحد تعطيه اي دي وراح يكون هذاك الستيل اللي تمدو لهذاك الاي دي راح يكون اونيك. فوالا هذا هو يعني توت لي تيب تاع لي سيليكتور اللي تكزيستاو في CSS. دونك فوالا اكتفي بهذا القدر من هذا